على أرض لا ليل فيها ولا نهار، بدرجة حرارة تصل إلى 50 تحت الصفر. نعرفها كأكبر دول العالم مساحة ومعقل للاشتراكية، كما يدين معظم أهلها بالمسيحية. هنا على هذه الأرض التي يترقب العالم أخبارها لحظة بلحظة، منتظرين اندلاع حرب قد تتطور إلى حرب عالمية بين دولتين كانتا يوما تحت قيادة إسلامية أو تتبع لدولة إسلامية. على هذه الأرض وقبل 1400 سنة بدأت جيوش المسلمين التقدم ببطء في أرض جبلية وعرة وشديدة البرودة من أجل ضم دولة جديدة للخلافة الإسلامية. فمن أين بدأت هذه الجيوش؟ وكيف انتهى بها الحال؟ وإلى أين وصل الإسلام في روسيا الذي دخل إليها قبل المسيحية بمئات السنوات؟ إليك القصة من البداية. القوقاز وفولغا الأوسط. عندما ظهر المسلمون لأول مرة في شرق القوقاز في عهد عمر بن الخطاب رضي الله عنه، كانت القوقاز أرضا حدودية بين العالم البدوي من الشمال والعالم القديم المستقر في الجنوب، وبين الحضارة اليونانية في الغرب وبلاد فارس من الشرق. وكانت كل من إمبراطورية الخزر التركية في الشمال والإمارات المسيحية الجورجية الأرمنية عقبتين كبيرتين أمام تقدم المسلمين في الغرب. بالإضافة إليهما لعبت الطبيعة القاسية لتلك البلاد دورا بإبطاء تقدم المسلمين نحو المناطق الجديدة. وفي عام 639 للميلاد وصل المسلمون إلى أذربيجان. وافق الحكام المحليون على التبعية للخليفة، لكنهم احتفظوا بإيمانهم المسيحي. بعدها بأعوام وصل المسلمون إلى دربان، والتي كانت تعرف بين العرب باسم باب الأبواب. وصل المسلمون تقدمهم للسيطرة على المدينة بشكل كامل، لكنهم اصطدموا بقوات الخزر واندلعت حرب بين الطرفين هزم فيها جيش المسلمين. ولما يقرب من قرن من الزمان بقيت أراضي داغستان محل نزاع بين الخزر والمسلمين، ولم تتم هزيمة الخزر بشكل حاسم إلا بعد حكم مروان بن محمد لتصبح دربنت معقل الإسلام. وتم نقل آلاف المسلمين من سوريا وشمال العراق إلى أذربيجان. بحلول نهاية القرن الثامن كان الإسلام هو الديانة السائدة في أذربيجان والسهل الساحلي جنوب دربان. تميزت الفترة الأولى من انتشار الإسلام في القوقاز التي امتدت حتى القرن العاشر الميلادي بتسامح ديني استثنائي. لم تتعايش الديانات التوحيدية الثلاث بسلام فحسب، بل كان هناك تسامح مع الزردشتيين والوثنيين، حيث لم يفرض الإسلام على أهل تلك المناطق بالقوة. وفي القرن الحادي عشر بدأت مرحلة جديدة من الأسلمة بعد تدمير إمبراطورية الخزر في عام 965 للميلاد على يد الروس، وبذلك أزيل العائق الرئيسي للعلاقات بين مملكة البلغار الإسلامية في أقصى الشمال وأراضي الخلافة الإسلامية من جهة، وإسلام البدو الرحل الأتراك خارج ديربند من جهة أخرى. في هذه الأثناء أدى تأسيس الإمبراطورية السلجوقية في الجنوب إلى تحسين الأمن على طول طرق التجارة، الأمر الذي أدى إلى انتشار الإسلام عن طريق التجار في المناطق ذات الطبيعة القاسية. فولغا الوسطى. في وقت مبكر من القرن الخامس أو السادس بدأ عدد قليل من القبائل التركية أسلاف فولغا بولغار بالاستقرار في إقليم الفولغا الأوسط. كانت هذه القبائل أتراكا، ثم استقروا وتخلوا عن أسلوب الحياة البدوي، ثم أصبحوا تجارا في الفراء والعبيد والعنبر والعاج، الأمر الذي أتاح لهم السفر على نطاق واسع حتى وصلوا إلى بغداد واتصلوا مع التجار العرب في وقت مبكر من القرن التاسع الميلادي. ومن خلال هذه العلاقات التجارية توغل الإسلام في منطقة الفولغا الوسطى،
ومع أحمد بن فضلان بدأت فصول جديدة عن وصول الإسلام ودخوله روسيا. فقد كان انتشار الإسلام بين سكان أواسط آسيا السبب المباشر لدفع من وراءهم من جهة الشمال والغرب إلى التعرف على الإسلام، حيث كانت لا تزال تلك الشعوب تدين بالوثنية. وفي عام 921 للميلاد قدم وفد من بلغار الفولغا إلى الخليفة العباسي المقتدر بالله، وطلبوا منه أن يرسل معهم من يعلمهم الإسلام وأحكامه، فأرسل معهم المقتدر وفدا من العلماء والفقهاء، وكان على رأسهم ابن فضلان. وما لبث أن وصل الوفد إلى المشي بن يلطوار ملك الصقالبة حتى أسلم الأخير، ومنذ ذلك الوقت اعتنق الصقالبة الإسلام، في الوقت الذي كان فيه الروس يعيشون حياة بدائية تقوم على التنقل والترحال. وهنا أصبح الإسلام داخل الأراضي التي ستصبح لاحقا روسيا. في القرن العاشر أرسل فلاديمير حاكم روسيا المقيم في كييف إلى مملكة البلغار يطلب منها وفدا إسلاميا، لأنه قرر أن يعتنق إحدى الديانات السماوية ويجعله دينا رسميا لروسيا. بالإضافة إلى الوفد الإسلامي كان هناك وفود يهودية ومسيحية، وبالرغم من إبداء فلاديمير إعجابه بالدين الإسلامي وتفضيله على غيره من الأديان، لكنه صدم بتحريم المسلمين للخمر. وتشير بعض المصادر أنه قال لرسل البلغار المسلمين: روسيا معتادة على الخمر ولا تحيا من دونها. وبذلك تكون النصرانية دخلت روسيا عام 982 للميلاد مع تنصر فلاديمير، بينما كان الإسلام قد بدأ الانتشار في تلك المناطق مع بداية القرن السادس. غزو المغول، عصر الأورطة الذهبية. بدأ الغزو المغولي لروسيا عام 1237 للميلاد بزعامة باتو خان أحد أحفاد جنكيز خان، بجيش مكون من حوالي 200 ألف مقاتل. اكتسح هذا الجيش الضخم معظم المدن الروسية، وبعد مدة غزت القبيلة الذهبية التابعة لإمبراطورية المغول كييف ودمرتها. لم يغير الغزو المغولي الوضع الديني المعقد في شمال القوقاز، لكن العلاقات بين روسيا والعالم الإسلامي ازدادت تعقيدا، حيث باتت روسيا مقسمة إلى دويلات مغولية شبه مستقلة، وفرضوا أتاوات على الروس والشعوب الأخرى، وأطلقوا على دولتهم اسم إمارة الأورطة الذهبية أو القبيلة الذهبية. بعد اعتناق بركة خان للإسلام دخل الأخير مرحلة جديدة، وأصبح الإسلام الدين الرسمي للأورطة الذهبية. خلال هذه الفترة تم جلب الصوفية إلى منطقة الفولكا، وتم تقديمها من قبل أتباع الأخوة الصوفية التركستانية على الطريقة اليساوية التي أسسها الشاعر الصوفي أحمد يسوي. في القرن الرابع عشر بدأت ثورات الروس غير المسلمين ضد المغول. لم تتسم تلك الحروب بطابع ديني، ولم يكن بين شعاراتها شعار الحرب ضد الإسلام. ثم حدثت المرحلة الأخيرة من الأسلمة في داغستان في أواخر ذلك القرن في عهد تيمورلانك، الذي قاد عدة حملات استكشافية إلى أذربيجان وداغستان، واهتم شخصياً بتدمير آخر الديانات المتبقية من ديانات ما قبل الإسلام. وأصبح الإسلام من الآن فصاعداً الدين الوحيد في وسط داغستان والمناطق المحيطة. وخلال فترة حكم تيمور تحول الناس اللادينيون إلى مسلمين، وبعد ذلك تحول الليزيغيون في جنوب داغستان إلى مسلمين أيضا. كانت هذه المناطق الجبلية العالية هي المكان الذي صمدت فيه المسيحية لفترة أطول. في نهاية القرن الخامس عشر ظهرت قوتان مسلمتان جديدتان على الساحة القوقازية، وتمثلتا في الإمبراطورية العثمانية وحكم الخانات التتار على الأراضي المنخفضة في غرب ووسط القوقاز. تميز التقدم العثماني تدريجيا في جنوب غرب القوقاز والأبخاز على ساحل البحر الأسود، وفي نفس الوقت
أدخل تتار القرم الإسلام بين قبائل الشركس الغربية والشرقية، وتم غزو ديربند وشيرفان في شرق القوقاز من قبل الصفويين عام 1538 للميلاد. في منتصف القرن السادس عشر الميلادي ترسخ الإسلام السني على المذهب الشافعي بقوة في داغستان، بينما كان الحنفيون يحرزون تقدما في غرب القوقاز. الموسكوفي وإيفان الرهيب. بعد عام 1556 للميلاد بدأت تظهر قوة موسكوفي في القوقاز، وهو كيان روسي سياسي مكون من أمراء روسيا، بدأ بشكل مصغر بعد هزيمة الروس أمام المغول، وكانوا يتوسعون في البداية من خلال ضم الأراضي عبر شرائها، كما أقاموا علاقات جيدة مع المغول خوفا من التعرض لهم. وبعد أكثر من قرنين أصبحوا قوة هائلة تكاد لا تقهر، لذلك بدأت العلاقات بين الإسلام والمسيحية تأخذ منحا آخر، حيث انتهى عصر التسامح الديني، ودخلت القوقاز فترة جديدة من المواجهة الدينية، مع استلام كل من إيفان الثالث وإيفان الرابع الحكم، وعرف الأخير باسم إيفان الرهيب، وأصبح أول قيصر يحكم هموم روسيا. وهكذا تم فتح وسط القوقاز للنفوذ الروسي، وتم إرسال المبشرين المسيحيين بأعداد كبيرة، وبنيت الكنائس في قبارديا. عام 1584 للميلاد بدأت موسكو في التقدم عسكريا نحو مناطق جديدة، وبعد 3 سنوات وصل الروس إلى وادي التيريك، ثم ظهرت طليعتهم على نهر السونزا مهددة داغستان. في نفس الوقت كان تتار القرم والعثمانيون يتقدمون من الجنوب واحتلوا دربان. وفي عام 1594 للميلاد وقعت المواجهة المنتظرة على ضفاف نهر السولاق شمال داغستان، حيث واجه الجيش الروسي قوة مشتركة من العثمانيين والتتار والداغستان، وكانت معركة شرسة انتهت بهزيمة الروس وتم إبعادهم من المنطقة. بعد 10 سنوات عاد الروس مرة أخرى وهزموا مجددا. بهذه الطريقة انتهى الجهاد المقدس الأول في داغستان، وانتهت معه المنافسة الدينية في قبارديا بين المسيحية والإسلام بانتصار إسلامي ساحق. وأصبحت قبارديا التي كانت من الناحية الاستراتيجية أهم منطقة في شمال القوقاز معقلا إسلاميا راسخا. ثم في القرنين 17 و18 واصل الأتراك العثمانيون وتتار القرم جهودهم الدؤوبة لإدخال الإسلام بين القبائل المسيحية أو الوثنية المتبقية، وشملت هذه القبائل القرشاي والبلقار والشركس الغربيون والأبازيون والأبخاز. وفي عام 1627 للميلاد غزا الأتراك جنوب غرب جورجيا واعتنق جزء من سكانها الإسلام. الحروب المقدسة. بعد أن أعاق كل من التتار والعثمانيين التقدم الروسي، عاد ليبدأ من جديد عام 1783 للميلاد، فغزا الروس شبه جزيرة القرم واحتلوا مناطق السهوب شمال نهر كوبان. تزامن وصول الروس بقوة مع ظهور الجماعة النقشبندية التي تأسست في بخارى على يد محمد بهاء الدين النقشبندي، وبدأ الإسلام يأخذ طابعا آخر مع ظهور هذه الجماعة الذين اعتمدوا الالتزام الصارم بالشريعة الإسلامية، حيث كان المسلمون من قبلهم متسامحين مع الأديان الأخرى ومتساهلين مع المسلمين المقصرين. كان أول جهاد نقشبندي ضد الروس بقيادة الإمام الشيشاني منصور أشورما، الذي بدأ الحركة في الشيشان ثم امتدت إلى شمال داغستان وغرب القوقاز. لم تستمر هذه الحركة طويلا، لكن أشورما تمكن بواسطتها تثبيت الإسلام بشكل كبير في الشيشان، وبعد هزيمته اختفت الطريقة النقشبندية من شمال القوقاز لما يقرب من 30 عاما،
وخلال هذه الفترة حقق الروس دون معارضة تقدما كبيرا، ثم عادت النقشبندية لتظهر من جديد مع قدوم المبشرين الجدد من الإمبراطورية العثمانية، وكان على رأسهم الشيخ محمد بن ياغلر. تعرض المسلمون خلال هذه الفترة إلى ظلم كبير، فدمرت المساجد وأغلقت المدارس القرآنية، وافتتحت مدارس خاصة للذين يبدلون دينهم الإسلامي إلى المسيحي. ولتعزيز الضغط الديني لجأ الروس إلى ممارسة الإكراه المدني والاقتصادي على طبقة النبلاء من المسلمين، الذين اعتبرهم الحكام الروس أخطر خصم لهم، وكانت تتم إما تصفيتهم جسديا أو حرمانهم من حقوقهم الإقطاعية. وتم طرد سكان المدن المسلمين والتجار ورجال الدين والحرفيين من قازان، وأجبر مزارع التتار على مغادرة أفضل الأراضي الزراعية على طول وديان الأنهار، وحل محلهم الروس. في عهد كاترينا الثانية توقفت الحملة المعادية للمسلمين، ونجحت الإمبراطورة التي اعتبرت الإسلام على أنه دين معقول في كسب تعاطف التتار، وسمحت لهم بالعودة إلى قازان وبناء المساجد، ليبدأ التتار الذين تحولوا إلى المسيحية بالعودة إلى الإسلام. ومع وفاة كاترين تجدد الضغط على الإسلام في عهد نيكولاس الأول، الذي بذل جهودا كبيرة لجذب التتار إلى المسيحية. الإمام شامل الداغستاني. بعد عام 1859 للميلاد والاحتلال الروسي اللاحق للقوقاز، اختفت الطريقة النقشبندية بشكل كامل، حيث هاجر قادتها إلى تركيا أو تم ترحيلهم إلى سيبيريا، وشكل البعض منهم مجموعات استقرت الجبال ليخوضوا حرب عصابات ضد الروس. وكان أشهرهم وأقواهم بلا منازع هو الإمام شامل، الملقب بأسد القفقاز وصقر الجبال. ولد الشيخ شامل الداغستاني عام 1796 في داغستان. كان دائم المرض، وتوقعت عائلته أنه لن يعيش طويلا. تعلم شامل الطريقة النقشبندية الصوفية مع رفيقه الإمام غازي محمد الغمراوي، وعندما كبر واشتد عودهما بدأ سوية نضالهما ضد الإمبراطورية الروسية، وانضمت إليهما القبائل التي كانت ترفض السيطرة الروسية. وفي عام 1832 للميلاد قاد معركة عنيفة ضد الروس، سقط فيها الملا غازي شهيدا، ويقال أن الناجي الوحيد من تلك المعركة كان الشيخ شامل، الذي سرعان ما لملم جراحه وبدأ بتشكيل قوة أخرى منظمة. وبعد سنتين تمكن من تأسيس جيش قوي يضم في صفوفه حوالي 30 عرقية و40 لغة، الذين جمعهم شيء واحد فقط، هو الإسلام ومحاربة المحتل. قسم شامل جيشه الذي يبلغ قوامه 60,000 إلى فرق ووزعها على كامل البلاد، واستمرت المقاومة نحو ربع قرن، وردا عليهم ولأن الجيش الروسي عجز عن مواجهتهم، قام الأخير بارتكاب مجازر مروعة بحق المدنيين والقبائل. وكان الشيخ شامل يتمتع بحنكة عسكرية كبيرة، واعتمد تكتيكات مخادعة في مواجهته للروس. ففي إحدى المعارك أرسل القيصر الروسي قوة ضخمة قوامها 30,000 جندي للقضاء على حركة الشيخ شامل. وعندما وصلوا للقرية التي يتحصن فيها الشيخ شامل لم يجدوا سوى مقاومة بسيطة، فانتصروا بسهولة. وأثناء رجوعهم منتشيين بنصرهم كان جيش الشيخ شامل ينتظرهم في كمين محكم وسط الغابات. قتل من الروس في تلك المعركة حوالي 25,000 جنديا من أصل 30,000. بهذه الطريقة كان يواجه الإمام شامل القوة العسكرية الضخمة للروس، وهكذا أصبح كابوسا للروس يحلم القيصر بهزيمته كل ليلة. وبسبب هزيمة روسيا أمام العثمانيين في حرب القرم أصبحت روسيا بحاجة إلى انتصار كبير تعيد فيه هيبتها. لذلك أمر القيصر الروسي بتجهيز جيش ضخم
أقوامه 200,000 جندي، وتمكنوا من القضاء على حركة الشيخ شامل بعد أن أعلن استسلامه. وبعد 10 سنوات قضاها في الأسر، طلب من الروس أن يوافقوا على مغادرته البلاد للحج في مكة. وافقت السلطات الروسية على طلبه، وسافر إليها وبقي هناك حتى توفي. الحركات الإصلاحية. لم يتغير حال المسلمين في مرحلة ما بعد الإمام شامل، وبقي حالهم كما كان من تضييق واضطهاد. وشهدت هذه المرحلة حركات كثيرة مختلفة عن حركة الإمام شامل الذي كان يهدف بالدرجة الأولى إلى مقاتلة المحتل الروسي، وإنما كان هدف هذه الحركات هو دعوات للإصلاح الديني والتنويري. وكان من بين روادها شهاب الدين المرجاني وأبو النصر الكرساوي وغيرهم الكثير. دعت هذه الحركات إلى فتح باب الاجتهاد وتعديل الهوية الثقافية للمسلمين بما يتناسب مع المرحلة التي يعيشون فيها. ثم ظهرت دعوات لإدخال مواد علمانية في نظام التعليم، وأطلق على هذه الحركة فيما بعد التجديدية. لم تمر هذه الحركة بسلام على المنطقة، فقد واجهت معارضة عنيفة من المجتمعات المحافظة. ومع بدء الثورة الروسية وسقوط نظام رومانوف الملكي عام 1917 للميلاد، دخل المسلمون هناك مرحلة جديدة، واستفادوا من سقوط نظام رومانوف لإنشاء مؤسسة دينية مستقلة، وعقدوا المؤتمر الإسلامي الأول في مايو عام 1917 في موسكو. ألغى ذلك المؤتمر لعموم روسيا الممارسات القيصرية التي تم بموجبها تعيين مفتي أورنبورغ من قبل وزير الداخلية الروسي. وفي هذا المؤتمر انتخبوا مفتيهم جالمجان بارودي. كما أصبح للمسلمين الذين يعيشون في روسيا مجلسي إفتاء في كل من أورنبورغ وتافريدا يتبعان إلى وزارة الداخلية الروسية. أما مسلم القوقاز فقد اختصت إدارتين في تنظيمهم، واحدة متخصصة بالسنة وأخرى بالشيعة، والإدارتين تخضعان للسلطات القيصرية في الإقليم. من أبرز الأسماء التي برزت في تلك المرحلة هو مير سعيد سلطان جالييف الذي أصبح زعيما على الشيوعيين المسلمين، وسرعان ما أصبح صديق ستالين والمسلم الأعلى مرتبة في التسلسل الهرمي للحزب الشيوعي. وكان يعتقد جالييف أن الشر الرئيسي الذي يهدد التتار ليس الإسلام بل تخلفهم السياسي. في عام 1928 للميلاد اختفى هو ورفاقه بعد حملة التطهير التي قادها ستالين. كانت تصفية جالييف وأتباعه بمثابة بداية لشن هجوم حكومي واسع النطاق على الإسلام. وبحلول عام 1929 للميلاد اختفت جميع المؤسسات الدينية مثل المدارس الدينية والمحاكم الدينية والأوقاف. توجت هذه الحملة باعتقال جماعي لرجال دين مسلمين بعد اتهامهم بالقيام بأنشطة معادية للثورة والتجسس لصالح اليابان. وخلال الحرب العالمية الثانية اقترب عبد الرحمن رسولي أحد رجال الدين الجدد القلائل الباقين على قيد الحياة من ستالين بهدف تطبيع العلاقات بين الحكومة السوفيتية والإسلام. وافق ستالين على الاقتراح وتم إنشاء اتحاد. توقف على إثره الاضطهاد وقللت الدعاية المعادية للإسلام، وأعيد تأسيس المفتين في أوفا بدلا من أورنبورغ. عين عبد الرحمن رسولي مفتيا وشغل هذا المنصب حتى وفاته عام 1962. وبعد انهيار الاتحاد السوفيتي تفككت الإدارات الإسلامية وانقسمت إلى مجالس إفتاء مستقلة عديدة، التي انضم معظمها فيما بعد إلى مؤسستين متنافستين، وهما الإدارة الدينية المركزية للمسلمين ومقرها في أوفا ويرأسها حاليا طلعت تاج الدين، ومجلس المفتين في روسيا ومقرها في موسكو ويترأسها راوي عين الدين. واليوم يعتبر الإسلام الدين الثاني في روسيا من حيث عدد الأتباع، وبحسب نتائج الإحصاء العام الأخير للسكان الذي جرى في روسيا عام 2002
بلغ مجمل أفراد الشعوب التي تدين بالإسلام تاريخياً نحو 14,500,000 شخص، أي قرابة 10% من عدد سكان البلاد، ويعيشون انفتاحاً مثالياً مقارنة بالسابق، حيث يسمح لهم بممارسة عقائدهم وشعائرهم بحرية تامة. لكن السلطات الروسية تقيم عليهم وعلى غيرهم من الروس رقابة استخباراتية صارمة. هذه هي قصة الإسلام في روسيا منذ بدايتها إلى اليوم. فهل كنت تعرف عنها من قبل؟ وهل ترغب بالمعرفة أكثر حول دخول الإسلام لبلد معين؟ أخبرنا عنه في التعليقات.